زوجة الشرع ظهرت للمرة الأولى وأخيراً. قائد الإدارة الجديدة في سوريا استضاف وفد نسائي من الجالية السورية في أمريكا. بس المفاجآت ما وقفت هون، لأنه كان أول ظهور لزوجته وعرفها على الوفد لطيفة، وثانياً إنه الوفد النسائي ما انفرض عليهم الحجاب. الشرع رحب بزوجته بطريقة ودية للوفد، وهي شابة محجبة غير منقبة ولباسها سوري عادي مثل لباس أي سورية محجبة طبيعية. والشرع رد على إنه متزوج أكثر من وحدة وقال هي وحدة ما في غيرها، وما يقال على ال social media إشاعات. زينة يازجي عملت اتصال مع وحدة من اللي حضروا بهذا الوفد النسائي، بس مش هون القصة. إنه هي لما سمعت إنه لطيفة كانت حاضرة بهذا الاجتماع حكت لا، الموضوع هذا أهم، خلينا نسأل عن هاي الشخصية. بحضور زوجة السيد القائد وتناقشنا بآليات رفع العقوبات. لكن مش هذا المهم بالنسبة لزينة، لأنه في سؤال أهم، كيف شكلها؟ كيف تبدو دكتورة؟ رأيت وجهها؟ ليست منقبة؟ مش مهم نعرف شو قالت، كيف كان دورها بالاجتماع، هذا سطحيات. المهم نعرف إذا كانت منقبة، محجبة، كيف شكلها حبيبتنا، لأنه هذا السؤال هو رح يغير مصير الأمة. رأيتِ وجهها؟ هل هي منقبة؟ رأيتِ وجهها ولا ما رأيتيش؟ قولي قولي.